ليكن في علمكم متابعينا الكرام أن كل الأخبار الواردة في هذا الفيديو مأخوذة من أبرز المواقع والصحف العالمية. أثار محمد صلاح نجم فريق ليفربول الذعر لدى جمهور الفريق وعشاقه في جميع أنحاء العالم بعد سقوطه على الأرض لفترة طويلة خلال مباراة نيوكاسل في الدوري الإنجليزي، ثم مغادرته ملعب سان جيمس بارك على ناقلة. وكان ليفربول قد فعلها وأفلت من كمين نيوكاسل يونايتد في معقله، وتمكن من العودة إلى قواعده بالنقاط الثلاث ليزيد الضغط على منافسه الشرس مانشستر سيتي قبل مباراته ضد ليستر سيتي. وأفادت شبكة بي إن سبورت أن محمد صلاح لم ينقل إلى المستشفى وظل في غرفة الملابس قبل أن يغادرها وهو يمشي دون مشاكل، مما يعني أن الإصابة ليست بالخطورة التي بدت عليها. وذكرت تقارير صحفية أن إصابة محمد صلاح هي غالبا ارتجاج خفيف في المخ سيحتاج على إثره للملاحظة لمدة 24 ساعة وراحة من 2 إلى 4 أيام، وبعدها يستطيع العودة إلى الملاعب دون أي مشاكل، مما يعني إمكانية لحاقه بموقعة برشلونة الإسباني يوم الثلاثاء المقبل في إياب نصف نهائي دوري أبطال أوروبا. أصدر نادي برشلونة بيانا رسميا بشأن إصابة عثمان ديمبيلي عقب الهزيمة ضد سيلتا فيغو ب2-0 في ملعب بالايدوس لحساب فعاليات الجولة 36 من مسابقة الدوري الإسباني. وغادر عثمان ديمبيلي ملعب بالايدوس في الدقيقة 6 مصابا، واضطر المدرب إرنستو فالفيردي لإشراك اللاعب أليكس كولادو بدلا منه. وقال النادي الكتالوني في بيانه الأولي موضحا: الأطباء يؤكدون أن إصابة ديمبيلي في العضلة الخلفية للفخذ الأيمن، على أن يخضع لمزيد من الفحوصات لتحديد مدى الإصابة. من جانبه علق مدرب برشلونة إرنستو فالفيردي على إصابة النجم الفرنسي قائلا: ديمبيلي يعاني من إصابة عضلية، سننتظر نتائج الفحوصات الطبية. كمدرب ليس لدي أي تفسير لتكرار إصابات ديمبيلي العضلية. ويذكر أن هذه هي الإصابة الثالثة التي تعرض لها عثمان ديمبيلي في 2019، حيث غاب في شهر يناير ل18 يوما قبل أن يبتعد عن الملاعب في شهر مارس ل26 يوما. ووفقا لصحيفة آس الإسبانية، فإن عثمان ديمبيلي من الممكن أن يقول وداعا للموسم، حيث أن إصابته قد تبعده عن ما تبقي من الموسم، وهي خسارة كبيرة للنادي الكتالوني الذي تنتظره مباراة قوية ضد ليفربول في أنفيلد في إياب نصف نهائي دوري أبطال أوروبا. توصل نادي برشلونة الإسباني لاتفاق مع نظيره الهولندي غرونينغن من أجل التعاقد مع لاعبه لودو فيتريس. صحيفة تيليغراف الهولندية أكدت أن اللاعب أصبح في طريقه للبارسا ليصبح ثاني صفقات النادي الصيفية. لاعب الوسط البالغ من العمر 18 عاما تألق مع غرونينغن هذا الموسم ليصبح محط أنظار العديد من الأندية الأوروبية. ومن المتوقع أن يصل ألكسندر بورساك وكيل أعمال ريس إلى برشلونة من أجل الجلوس مع النادي الإسباني والمدرب إرنستو فالفيردي. وفي حال إتمام الصفقة بنجاح سينضم ريس إلى الفريق الثاني لبرشلونة الموسم القادم، على أن يتم تجهيزه للفريق الأول. وقبل الختام، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد.